نهار كيتقاتلوا الاساطير كيتزاد اعظم نزال في التاريخ. في هذه المدينة الهادية فيوكي كاينه حرب ما كيعرفوهاش الناس العاديين، حرب الكأس المقدسة. 7 سحرة، 7 محاربين أسطوريين، ومعركة دموية ما فيهاش رحمة. اللي ما قويش غادي تسحق. تخيل تكون عندك القدرة باش تستدعي أعظم الأبطال اللي دازوا في التاريخ، فرسان، ملوك وقادة، ويدخلوا معاك في حرب حياة أو موت. ولكن راه ما كايناش حاجة سميتها حرب نزيهة. الخيانة كاينة في كل خطوة، والموت كيترصد كل واحد ضعيف. في وسط هاد الجحيم كاين شيرو، شاب عنده حلم مستحيل، يبغي يكون بطل ينقذ الناس كاملين. ولكن ملي يطيح وسط هاد الحرب غادي يكتشف ان العالم ماشي سهل، وان العدل ماشي غير كلام، القوة هي اللي كتحكم. حدا جنبه صابر، الفارسة اللي الشرف عندها اهم من الحياة، والسيف اللي كيقطع طريق النصر. ولكن في حرب كتحكمها الطموحات والخيانة، واش غادي تبقى النبالة واقفة قدام الغدر؟ وجد راسك لأعنف القتالات، لأعمق الصراعات النفسية، ولأعظم المعارك اللي غادي تخليك مشدود بلا ما ترمش. هادشي ماشي غير أنمي، هذه هي الملحمة ديال Fate Stay Night.